يمسجن تسفازجي سلام تعنا باللي زخوركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم زيناتات بيزنس حيزة قريبة لخون مكتتالكم عديمة فلما زيناتات بيزنس سبونسرز قبرنا هورن أفريقيا ريل استيت ملكتو حبرنا نكتاتل ناي بيزنس زينا سبونسر هورن أفريقيا ريل استيت أب كتما مغالا ننابراب زمتشو عين بوتام أب كباب الدعرون نمنبري أبايت نقدن زوعل بعل 15 دبر هنسا أم مسرح يركب أماراتي حيل إلكتريك جنراترز تاقت أمدلام أتا أماماني مايكر سمدرين باركينج مخاين نمحوراوي قدايات زرلي بوتاتاتن زكاتاتم درجة زحلو غزاوتي ب 15 ميتاوي قدم كفلت راي وننت منبري أبايت نقدن يخونم هورن أفريقيا ريل استيت نسبونسرنا هورن أفريقيا ريل استيت أزينانا نمسجن زتاعتاتون عليت صبا لحم هولستن فريجيان زحشت صبان وصيت صبان يهبا كم زلوا ماخل حرشا يونيفرسيتي عدغرات تفليتهم بريزيدنت غيزام محدار تግራይ ታደሰ ወረደ መጋቢት 19 2018 ዓመተ ምህረት ኣብ ከተማ عدغرات ዝርከብ ማእከል ሕርሻ ዩኒቨርሲቲ عدغرات ዑደት ኣሳሊጦም 10 ኣላሕም ኣብ 2017 ዓመተ ምህረት ካብ ማእከል ዓዲ ከም ዝመጻ ዝሓበሩ ዲን ማእከል ሕርሻ ዩኒቨርሲቲ ተሓባባሪ ፕሮፌሰር ንጉሰ ገብሩ حزي 18 ኣላሕም በጽሕን ፍርያት ጸባ ይህባ ከም ዘለዋ ኣረድዮም حنت لحمي أبي معلتي 22 لتر صبا كم تحلب زحبرو حلافي هفت انسسات ماخل دكتور طعم قبريوات ناب تتكمتي كم زبط صحونا رديوم زن ألحم أبت ماخل كوينن بوانانت نمرمر نكيد ممهار مستمهارن محبر سبا وقلقالوتن كم زو على دما دكتور طعم أبريوم كابزي بتوساقي أبت ماخل نقلقالوت مرمرن انقاقحون زودقا حدميتن عسران استفلالي عليتات دورو كم زلوا أب مرمر دروز نطفو دكتور ولد جريمان ممر جبر ميكائيل انجليزهم أبتي كبابي بأبزحة بلز ركبوا لسلزخونة اتي قلات بلس نقلقالوت مقب دروز وعلو بايتان مفتار مرمر يقبر كم زولو دما اتم تمرامر توسيخهم أبريهم اللو أب كتما مغلى بالعلي كل 100 مليون بر مبقسي كابيتال أب سراح زركب أفوميا ميديكال جلاف زاجيدن أستات كل 107 وقنات عدل سراح مفتار وتقليتهم كما حبريتا كوميشن انفستمنت تقراي اتتكال نزع عدل سراح فتير زلو بحادة مسمر بسلسة شفتين أب سراح بمئتاو إيلوم زفري مهرتي ميديكال جلاف دما أب ملا إتيبيا أب مشتا يركب أزي تكال أب اندستر بارك مغلى شهدات بمكراي بشدشت مسمرات سيرجيكال جلافن كالوت نايس ريتا وحوتن مفراي كاب دق حدشت ماشينات بمئتاو ماشينات اب مقطام يركبيلو كوميشن انفستمنت تግራይ اب علاو درغصو اب زوصو حبريتام زخبركم تملكتنا حزر ما كنتات شرفوت ازر صدقان كتكتاتو ليك انقدكم سلام